السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا كويسين وبخير. يسعد الله اوقاتكم حبايب قلبي بكل خير ان شاء الله باذن الله. النهارده معانا قراءه قويه جدا لمواليد برج الجوزاء، يا رب تكون خير وتفاؤل وفرح وهنا وسعاده. اخر الفيديو مواليد برج الجوزاء هنقول الرساله بتاعتكم اللي انتوا هتختاروها باذن الله تكون تفاؤل وفرح وهنا وسعاده. انزلوا باللايك الحلو وبالتعليق الجميل، وإن شاء الله بإذن الله تكون تبشراتكم كلها حصدا تاما للأيام اللي جاية والقادمة. انزلوا وقولوا اللهم بشرني بما أنتظر منك وإنت خير المبشرين كلها. ويلا بينا بقى نشوف إيه الأخبار عند مواليد برج الجوزاء. القراءة تنطبق على راجل وست وعلى جميع الأعمار بإذن الله. خد الجزء اللي يخصكم من قراءتكم النهاردة، والجزء اللي ما يخصكمش ما لكمش دعوة بيه، عشان بإذن الله ربنا يكرمكم من حيث لا يحتسب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله. ازدهار وثقة بالنفس، ازدهار وثقة بالنفس. اليومين دول انتوا عندكم تطورات في اكتر من حاجة، وفي نفس الوقت في فرصة. الفرصة دي خلال كام يوم هتجيلكم، هتكون عبارة عن كده هدف حلو جدا. وفي خبر حلو اليومين دول هيكون خبر انتوا في انتظاره، لان انتوا هنا طموحاتكم عالية عالية جدا، وفي حاجة معينة بتدوروا عليها هتلاقوها، لكن عندكم حيرة، في حيرة في اكتر من حاجة حواليكم. البعض منكم هنا حاصل عنده ندم في حاجة انتوا تعبانين فيها، وبتحاولوا بقدر المستطاع تقفوا على رجلكم من اول وجديد. انتوا اشخاص اذكياء جدا ومتألقين وواثقين في كل حاجه، لكن اللي حواليكم مش عايزينكم كويسين. في أفعى، والأفعى دي عمالة تتلون، الجلد بتاعها بيتبدل 180 درجة، شوية حبيبتكم وشوية عدوتكم. الست دي ليها اللي يديها فلوس، هتدوها فلوس تبقوا حبايبها، مش هتدوها فلوس هتبقى عدوتكم. نفس الوقت عندكم حد كبير في السن، الحد اللي بيكبر في السن ده بيدعي لكم، بيقول ربنا يكبر بخاطركم، ربنا يسعدكم، ربنا يبعد عنكم ولاد الحرام. في نفس الوقت هنا العين القوية اللي صايباكم بالحسد الشديد دي هي اللي عامله لكم وقف حال، وعامله لكم شوية عراقيل في بعض الأمور اللي في حياتكم. هنا في تبديل أضواء، هيبقى عندكم مواجهة مع حد وهتاخدوا حقكم، وهتقلبوا الترابيزة على الناس دي. من وقت للتاني بيجيلكم خنقة وضيق، وبتمروا كده بسبب طاقة تفكير عاملة لكم عراقيل في دماغكم، عاملة لكم توتر وحيرة. انتوا دايما بتختاروا الحاجة الصعبة وبتختاروا الطريق الصعب، عشان كده دايما في طريق مفتوح قدامكم. لكن انتوا الفترة دي بتحاولوا تعملوا حاجات جديدة، بتحاولوا ترموا السهم علشان تصطادوا الخير والفرح، لان انتم مربطين. البعض منكم حرفيا الفترة دي متربط تربيط رهيب. في طريق كمان حلو، والطريق ده هيبقى خير ليكم وهيبقى تفاؤل على ايامكم اللي جاي. في خبر كمان، والخبر ده هيفرحكم وهيفرح الناس اللي حواليكم. في عودة حبيب او عودة شريك، الله اعلم، او انتوا هنا عايزين تعرفوا شخص حاجة معينة بخصوص شخص. انتوا بعض منكم ناوي يصلح حاجة في البيت، او ناوي يغير عتبة البيت، او ناوي يشتري حاجة جديدة تكون فيها حاجات احسن. الفترة دي انتوا مش مرتاحين، بلاش الكلام الكتير، بلاش توقعوا نفسكم في حوارات انتوا مالكمش دعوة بيها. في نفس الوقت انتوا في حاجات مسروقة في ارض البيت، ما تأمنوش لأي حد يدخل بيتكم، حتى لو من باب صداقة أو حب أو ارتباط، لأن انتوا هتعملوا علامة إكس، وعلامة الإكس دي بتدل إن انتوا في حاجات كتيرة جدا فيها خلافات في حياتكم. في رسالة جاية، الرسالة جاية دي من توقيع او من ورقة مهمة هتخلص، او من حاجة، بس في نفس الوقت احذروا من مراقبة، احذروا من ست عمالة تراقب فيكم، وفي راجل برضو عمال يراقب فيكم، علشان ما تقعوش في المشاكل اللي انتوا فيها دي. خلال كام يوم هتسمعوا خبر حلو يعني الخبر الحلو ده اللي هتسمعوه من الناس اللي ظلموكم والناس اللي كسرت بخاطركم. في اكتر من موضوع هيتفتح قدامكم، وفي هنا جبر خاطر من عند ربنا، ويمكن دي الرسالة اللي هتكون في حياتكم. لكن دايما انصحكم تتجنبوا اي حاجة فيها حريم او نسوان، عشان خاطر ما تتأذوش. حرف الام عندكم بينكم وما بينه علاقة، بينكم وما بينه ارتباط، بينكم وما بينه كلام كتير جدا وما عدتوش فاهمين بعض. حرف الام وراه ست
سودة عمالة تأذي فيه وعمالة تسلط فيه. عندكم حرف العين هنا، حرف العين ده بيحبكم وشريككم وعايز يقرب منكم. عندكم حرف الألف، حرف الألف في حياته طرف ثالث وناس مؤذية، فخدوا بالكم من نفسكم. عندكم جبر خاطر من عند ربنا، جبر يليق بحياتكم، لأن انتوا مستنيين الخير ومستنيين ان ربنا يكرمكم من حيث لا تحتسب. وعلى قد الابتلاء اللي في حياتكم على قد ما ربنا بيفرجها عليك، وعلى قد ما انتوا طول الوقت بتتأكدوا ان ربنا بيحبكم. وعشان كده اقدر اقول لكم ان انتوا عندكم موعد الفترة اللي جاية. الموعد ده هيبقى فيه شراء ملابس جديدة او حاجات جديدة هتبقى تفعلوها بإذن الله. لكن انتوا هنا عندكم مؤامرة عليكم من ناس بتقعدوا معاها طول الوقت، ناس سودة، وهم اللي حاسدينكم وهم اللي عاملين لكم العراقيل. فبإذن الله هيكون برضو في حظ عندكم إيجابي. في علاقة حب هنا عايزين تبعدوا عنها، مش عايزين تكملوا فيها، بتحاولوا تقطعوا علاقتكم بحد من غير ما تفكروا. في امور عندكم الفترة دي بتعملوها، لكن في اكتر من حاجة خانقاكم ومضايقاكم مش عارفين تاخدوا فيها قرار. يعني ممكن كمان يكون الفترة دي عليكم ديون او عليكم حاجة تخص مال، الله اعلم. خدوا بالكم من عقربة او حية حطاكم في دماغها وعايزة تجيبكم عندها بأي طريقة. في موضوع هيتعرض عليكم، عايزاكم تكونوا حريصين فيه في التفكير وفي الكلام علشان ما تقعوش في مشكلة. ولما يحصل عندكم مواجهة مش عايزاكم تتكلموا مع حد لحد ما تسمعوا اكتر، يعني تسمعوا هم هيقولوا ايه، حللوا الكلام اللي هيتقال وبعد كده ردوا، لان انتوا محطوطين في خانة مش بتاعتكم. وفي شخص هنا عايز يرجع لكم عشان خاطر حاجة معينة، يعني هو عايز يرجع لكم لكن احواله مش مريحة ومش هتريحكم. فخدوا بالكم، مش عايزاكم تعملوا نفس الغلط اللي انتوا غلطوه المرة اللي فاتت، ولا تعملوا الحاجة اللي انتوا عملتوها. عايزاكم تكونوا هاديين شوية وتبطلوا العصبية الزايدة اللي بتوقعكم في قرارات غلط. في نفس الوقت عندكم واحدة بتغير منكم وعاملة نفسها محترمة وعاملة نفسها ان هي بتحبكم، لكن هي جوه قلبها اسود وحقودة وغيرة. هنا في انطلاقة حلوة، والانطلاقة دي هتفرحكم وهتعمل لكم امور مستجدة. في باب هنا هيتفتح قدامكم، وخلال الباب ده هتحضروا مناسبة حلوة. بس دايما اقول لكم حصنوا نفسكم عشان نجمكم خفيف، نجمكم خفيف. دايما اقول لكم خلوا بالكم من صديقة او من صديق سوء. الاصدقاء دول مش كويسين، خلوا بالكم منهم، ولسه موجودين في مجال حياتكم بيحاولوا يؤذوكم ويتكلموا عليكم. احب ابشركم باخبار سارة الفترة اللي جاية، ان الصديق ده الايام اللي جاية هيفعل معاكم حاجة وهتكتشفوا وشه الحقود الوحش اللي هو بيلف ويدور حواليكم. في سفر خارج البلاد او في انطلاقات حلوة خارج المكان اللي انتوا فيه، لكن في ضربة قوية انتوا اخدينها بتخليكم تعانوا من حاجات كتيرة حواليكم. الفترة اللي جاية دي في بعض الأشخاص اللي هيخرجوا من حياتكم وانتوا هتخرجوهم بشكل كبير جدا، لأن الناس دول بيتدخلوا في خصوصياتكم وعايزين يعرفوا أي حاجة. ما تدوش أي حد فرصة ان هو يفكر بس يقول عليكم كلمة مش فيكم. طلعوا سيفكم وحاربوا أي حد. عندكم أحلام كتيرة جدا من أحلامكم، يعني انتوا خايفين قوي من الأحلام. ليه؟ لأن أحلامكم دايما بتتحقق، ولو حلمتوا بحاجة وحشة بتتحقق، حاجة حلوة بتتحقق، فأحلامكم بتتحقق. فدايما خايفين من الأحلام بتاعتكم. ما تسمعوش كلام حد بيقول لكم احنا بنتمنى لكم الخير واحنا حابين لكم تكونوا أفضل مننا. ده كلام فاضي، مفيش حاجة اسمها بنحب لكم الخير ونتمنى لكم الخير أكتر مننا. ده كلام كده تطنشوه وتعرفوا ان الشخص ده مش كويس خالص، لان انتوا اللي بتشيلوا وانتوا اللي بتحاسبوا دايما على المشاريب. ودايما اقول لكم كده، بتحاسبوا على المشاريب. في واحدة ست، والست دي قاعدة ومتربعة قصيرة وبيضة وشعرها مش ناعم، ما اعتقد ده شعرها مجعد او كيرلي او خشن، الله اعلم. شعرها مش ناعم. الست دي هي ملامحها حلوه، وراكم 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 وبتراقب وبتحاول توقعكم في اي عامله لكم تجسس على التليفون، مراقبه، بعت حد يراقبكم الله اعلم، او بعت حد يراقبك مش عارفه. لكن الست دي او الحد ده مش كويس خالص.
انتوا مشكلتكم ان انتوا صريحيين زيادة عن اللزوم، والصراحة دي هي اللي بتوقعكم هنا في الحفرة دي مع الاشخاص اللي حواليكم. بلاش تكونوا صريحيين زيادة عن اللزوم. في نفس الوقت في شخص انتوا هنا فاقدينه عزيز على قلبكم، كنتوا بتحبوه ويعني افتقدتوه، وحاسين ان انتوا خسرتوا حاجات كتيرة جدا من بعد ما انتوا فقدتوه. القرين بتاعكم بيخليكم تحلموا باحلام مزعجة وعندكم طاقة حزن رهيبة، وده بسبب القرين بتاعكم، وعشان كده بتلاقوا علامات في جسمكم كتير. في نفس الوقت البعض منكم ندمان، بيقول احنا ندمانين جدا على قرارات خدناها غلط، وعلى ناس فضلناها عن حاجاتنا، وعلى ناس اكرمناها بالفعل ما جبناش منها غير المشاكل والطريقة الوحشة. على قد ما في ناس هنا بتحاول تأذيكم وتخرب بيتكم هنا، على قد ما انتوا هتحطوا حد بينكم وما بينهم، وهتخرجوهم بره، هتخرجوهم بره حياتكم. يعني بصوا، هتطردوهم كده وهتقولوا لهم خلاص وحسبنا الله ونعم الوكيل في حياتكم فيكم. في نفس الوقت عندكم هنا رجوع حق من ناس دايما كانوا بيحاولوا يأذوكم، وكانوا دايما بيحاولوا يتكلموا عليكم بكلام سوء، او بيعملوا لكم عراكيل في امور. فانتوا البعض منكم ان شاء الله باذن الله هياخد حقه تالت ومتلت، لكن خلوا بالكم كل ما بتقعوا في حفره بتطلعوا في حفره اكبر. وخلوا بالكم ان انتوا عندكم تقلب مزاج، وعندكم خنقه وضيقه من غير سبب. انتوا بتقولوا ان الحاجات دي بتجيلنا من غير سبب، لكن الحاجات دي ما بتجيلكمش من غير سبب. الحاجات دي بتجيلكم من بعد الخروجه اللي بتخرجوها، او من بعد لما حد يعرف عنكم حاجه. طول ما حد بيعرف عنكم حاجه، طول ما انتوا بتتراجعوا لورا بشكل كبير جدا. خلوا بالكم ان انتوا بسبب السحر اللي بيتجدد لكم وقعتوا في حفرة، وقعتوا في ضيق، وقعتوا في خنقة، وفي شوية مشاكل حواليكم. عايزاكم الفترة دي تهدوا خالص خالص، وعايزاكم تمشوا اموركم حتى لو هي مش راضية تمشي، تمشوها بقدر المستطاع. الايام اللي فاتت كانت حاجة، والايام اللي جاية دي حاجة تانية خالص. دايما الشريك حاططكم في دماغه وعايز يمسك عليكم اي غلطة او اي حاجة علشان خاطر يعرف يتكلم، لان انتوا اللي دايما شاطرين تمسكوا عليه غلطات. وخلوا بالكم ان انتوا يعني يا ريت تخلوا بالكم من نفسكم ومن الناس اللي حواليكم كويس جدا. عندكم ست قاعده على مصطبه، الست دي ما بتعملش حاجه غير تقعد في الشارع، او تقعد على كنبه، او هي بتقعد على حاجه، والله اعلم بتقعد على ايه، بس هي بتقعد على حاجه، يا اما كنبه يا اما مصطبه يا اما عتبه، الله اعلم. الست دي بتبين قد ايه هي بتحبكم، لكن هي بتتفق مع حد، لا اما عايزه تجوزكم بنتها، لا اما عايزه تاخدك لابنها، الله اعلم، او لا اما غيرانه من نجاح عيالك، الله اعلم هي بصلكم بصه ايه، لكن هي عايزه تاذيكم باي طريقه. فخلوا بالكم منها. البعض منكم كان عنده بعض الارهاق الفتره اللي فاتت، او كان ضاغط نفسه في شغلانه او اكتر من شغلانه، او ضاغط نفسه في اكتر من اكتر من حاجه، في حاجات كتيره جدا عايزين تعملوها، لكن ده ضغط نفسي عليكم، ما ينفعش، لازم تطلعوا نفسكم من الضغط النفسي ده. بس انتوا اليومين دول محتاجين دعم، او محتاجين دعاء من حد، او انتوا نفسكم عزيزة عليكم قوي، فلو محتاجين مساعدة ما بتطلبوش من حد ابدا، وبتقولوا احنا مستحيل نطلب مساعدة من حد. فيا ريت تخلوا بالكم من اشخاص بيحاولوا يتدخلوا حياتكم ويقعدوا ويعرفوا اخباركم. هو انتوا حاليا لسه ما اعلنتوش الحرب ولا اعلنتوا انتوا عايزين ايه، لكن حاطين حدود وبصين للمستقبل بشكل مختلف، لان انتوا خايفين من ناس اكلتوا معاها عيش وملح تأذيكم زي اللي اذوكم المرة اللي فاتت. هنا عندكم حد مسجون، وحد في ضيق وفي خنقه، وحد مربط عليه حبل المشنقه، ليه الله اعلم، لكن الحد ده مخنوق ومحتاج منكم دعم، او محتاج منكم تقفوا معاه. وخلوا بالكم ان انتوا الفتره دي هتاخدوا خطوه اتجاه حد، والخطوه دي هتكون خير، يعني هتمشوا له خطوه، لان الشخص ده هيكون مشالكم كتير، او ساعدكم في اكتر من حاجه، او دايما كان واقف معاكم. انتوا هتبنوا حياه مختلفه الفتره دي، وهتعملوا اكتر من حاجه مختلفة برضو الفترة اللي جاية، لان في تطورات جديدة قوي على جميع الاوضاع بتاعتكم. انتوا هنا في اشخاص، يعني انتوا في اشخاص في حياتكم هتوصلكم لبر الامان، يا اما تعرف على حد جديد، يا اما طريق جديد، الله اعلم، لان انتوا من الناس اللي هي بتشتغل على نفسها بقدر المستطاع عشان توصل لحياتكم. تقلب المزاج ده مش عايزاه يكون مستمر، او مش عايزاكم طول الوقت عايشين معاه، لاني عايزاكم تحطوا له حد عشان
حياتكم تتحسن، لان انتوا صحيا تعبانين وما بقاش عندكم شغف لاي حاجه، وده بسبب ان انتوا طول الوقت في مشاكل في الصحه. فعايزاكم تخلوا بالكم من نفسكم، عيونكم هيكون فيها لمعة الأيام اللي جاية. ومش كده وبس، كمان ده فيه خبر حلو جدا، ويمكن يكون عندكم خطوبة، زواج، انطلاقة جديدة، الله أعلم. لكن هيكون عندكم بشرة، والبشرة دي هتكون خير أو تفاؤل أو فرح أو هنا، الله أعلم. انتوا ناويين على حاجات جديدة، والحاجات الجديدة اللي انتوا ناويين عليها دي هتكون انطلاقة أو نقلة مختلفة تاني. الناس اللي داخلة عليكم دول منقبين، ناس هتدخل عليكم منقبين، دول مش هيكونوا حابين لكم الخير ابدا، عينيهم بس كده عبارة عن كتلة سم، خدوا بالكم منهم. يمكن كمان البعض منكم حاسس ان هو شايل جبل وماشي، او شايل حمل وماشي، ولا الحمل ده حملك ولا الجبل ده بتاعك، لكن انتوا من الناس اللي بتشيلوا حمل كل الناس اللي حواليكم. وعشان كده اقول لكم ان الفترة دي من اكتر الفترات اللي انتوا عصبيين جدا في ردة فعلكم، عصبيين جدا في كلامكم، عصبيين جدا في حتى تفكيركم بينكم وما بين نفسكم. وعشان كده اقدر اقول لكم ان الفترة اللي جاية هتاخدوا وتدوا بينكم وما بين حد، يعني هتفعلوا حاجات عكس اللي في دماغكم. حواليكم ناس بتحاول تكلمكم عشان خاطر تلف وتدور حواليكم وتعرف اخباركم وتوصلها للعدو اللي قاعد على كرسي. ايه رأيكم؟ انتوا عندكم وش من المقربين، وش غراب ما بيجيبش غير الاخبار السوداء اللي زي وشه، وانتوا دايما بتقولوا الكلمة دي. ودايما اقول لكم في حياتكم افاعي على هيئة بني ادمين بياخدوا ويقولوا لكم ان احنا بنحبوكم واحنا عايزينكم تبقوا كويسين، لكن دول ربنا يبعدكم عنهم وينجيكم بفضل ربنا سبحانه الله وتعالى. الفتيات دايما اقول الفتيات بتحط نفسها في مشاكل، بتحط نفسها في ضغط نفسي، عندكم صدمة او عندكم مرحلة اكتئاب او عندكم خطوة ازياكم، ودي عين قوية. حاولوا تقربوا شوية من ربنا عشان ربنا يكرمكم من حيث لا تحتسب. خلوا بالكم حبايب قلبي كلكم، انتوا معمول لكم فخ، والفخ ده من ارض بيتكم، يعني من الناس اللي عايشة معاكم، عامله لكم توتر. عندكم مكان في البيت كده، المكان اللي في البيت ده اللي دايما اقول لكم عليه، اذا كان زاوية او اذا كان ركن كده ما بتستخدموهوش، او اذا كان مكان معين ما بتستخدموش، حطوا فيه سورة قرآن، حطوا فيه اي حاجة، حبة ملح، حطوا فيه سبحة، حطوا فيه اي آية قرآنية تخطر على بالكم، حطوا فيه اي حاجة تخص القرآن حطوها فيه، لان الركن ده عامل لكم طاقة سلبية ومؤثر عليكم. وانتوا في بيتكم في كراكيب كتير، الكراكيب دي حاولوا تتخلصوا منها، ادوها لحد محتاج، نظفوا تحت سريركم، نظفوا فوق دولابكم. وانا مش هقول لكم النصايح دي تاني عشان دايما اقولها لكم ما بتعملوش بيها، لو بتعملوا بيها انزلوا قولوا لي في الكومنتات، ولو ما بتعملوش برضو انزلوا قولوا لي في الكومنتات. عايزاكم تحصنوا نفسكم بقدر المستطاع الفترة دي، عشان الفترة اللي فاتت كنتوا بتعانوا من حاجات كتيرة جدا جدا جدا. وخلوا بالكم ان انتوا دايما عندكم مشاكل مع الشريك، وسبب المشاكل دي عيون، وسبب المشاكل دي اطراف اخرى بتتدخل. ما تدوش اي حد فرصة ابدا، انتوا دايما اشخاص تلقائية، بتتعاملوا بنية صافية وبضمير، وبتتعاملوا يعني ببراءة، لكن اللي حواليكم مش شايفين كده ابدا. كمان يمكن الفترة اللي جاية دي يبقى هتاخدوا فيها قرار، والقرار ده هيكون حاسم او هيكون مهم. انتوا هنا احساسكم عالي، ومن كتر ما هو احساسكم عالي دايما دموعكم على خدكم، ودايما بتسحبوا الطاقة السلبية من اي حد. البعض منكم هنا بيقول انا فوضت امري لله وما عدتش مستني حاجة من حد، وبتقول ربنا ينجيني او ربنا ينجينا جميعا ويخرجنا من المحنة والضيق اللي انتوا فيها. جبر الخاطر ده اللي هيجيلكم ده هيكون من نصيبكم، انتوا رميتوا سهم وخلاص منتظرين الخير، وبالفعل هيتغير حياتكم بشكل كبير جدا، لان انتوا دايما متألقين ومواثقين من خطواتكم وفي حياتكم. فعشان كده دايما بيكون عندكم تطورات في الحياة. بس هنا في مشاكل في مجال شغلكم، والمشاكل دي تعباكم او مخلياكم سبب المشاكل دي منع عنكم ترقية او منع عنكم امضاء ورقة، الله اعلم.
العيون راشقة في حياتكم، العيون مخلياكم مش عارفين تجددوا اي حاجة، مخلياكم دايما في رجوع لورا، والرجوع ده بشكل كبير جدا. اعملوا نفسكم مش اخدين بالكم لما حد يسألكم على احوالكم، ما تردوش وطنشوا. يعني أعوذ بالله من الناس اللي حواليكم، وأعوذ بالله من الناس اللي بتحاول دايما تشد رزقكم وتشد أي حاجة في حياتكم. يمكن الفترة اللي جاية يكون عندكم تطورات حلوة، عندكم اسم محمد واسم يوسف واسم أحمد واسم علي واسم يحيى. الأسامي دي في حياتكم بيحبوكم، وإن شاء الله بإذن الله يمكن يساعدوكم في حاجة معينة. الناس دي في مجال شغلكم يمكن، أو يمكن من هي دي الناس اللي هتساعدكم في كذا أمر انتوا عاطلين فيه. فبإذن الله بفضل ربنا سبحانه الله وتعالى الدايرة اللي انتوا فيها دي تخرجوا منها ويتفتح لكم أكتر من طريق. وبكده تكون خلصت قراءتنا. نشوف الرسالة بتاعتنا يا حبايب قلبي، ويا رب تكون الرسالة بتاعتنا جبر الخاطر. هناخد الورقة دي، بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. رسالتكم بتقول: لا تحزن، في رب الخير لا يأتي إلا بالخير، سيجعل الله بعد حزنك فرج، وبعد ضيقك بعد حزنك فرح، وبعد ضيقك فرج. ايه رأيكم بقى؟ نشوف بقى رسالة تانية. احنا مش هنستكفي بواحدة بس، ادي اللي احنا قريناها، تختاروا انهي واحدة؟ يعني خلينا نختار دي. طيب بصوا، تقترب من تحقيق حلمك، فقط اثق بالله، سيقف الله بجانبك وسينجيك من كل شر. ايه رأيكم؟ يعني ربنا هينجيكم وهيخرجكم وهيمنحكم الفرح والهنا والسعادة. طبعا احنا هنستكفي بالرسالة؟ لا طبعا، هنشوف رسالة الطاروت بتقول لكم ايه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هنشوف الرسالة بتاعتكم، ويا رب برضو تكون خير. يعني احنا كده عاملين ليكم رسالتين، والرسالتين دايما نقول يا رب يكونوا خير وفرح وهنا وسعادة. بسم الله بسم الله. بصوا الرسالتين، وكأنكم هنا ماسكين العصاية من النص، وكأنكم هتاخدوا قرار حاسم ما كنتوش أبدا تتوقعوا تاخدوه، وكأنكم هتنتصروا وهتوصلوا لبر الأمان. هنا بقى، هنا انتوا باصين للرزق، وربنا هيكرمكم من حيث لا تحتسبوا. مش كده وبس، كمان ده انتوا هتقفوا على أرض صلبة، واحتمال تغيروا المكانة بتاعتكم، وحواليكم فلوس كتيرة هتستفادوا بيها، أو فلوس كتيرة هتكون من نصيبكم. وبكده تكون خلصت قراءتنا. انتظروا مني كل ما هو جديد من أجل عيونكم، وإن شاء الله بإذن الله دايما نكون عند حسن ظنكم، وننزل لكم قراءات كلها تفاؤل وفرح وهنا وسعادة. تفاعلوا في الفيديو علشان إن شاء الله بإذن الله تكسبوا قراءة خاصة معنا. تحياتي لكم.